السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده هنعمل انبوكسنج لساعة هواوي واتش جي تي 2 اي الليتست فيرجن، واللون اللي هو اللافا ريد. موديل HC B19 والكالر لافا ريد. الإطار الخارجي مختلف عن الإصدار السابق، والأزرار الجانبية برضو مختلفة عن الإصدار السابق. اللون روعة بصراحة. في عندي كيبل الشحن، من نوع تايب سي، وعندي قاعدة الشحن ماجنتيك. الوارنتي كارد، دليل بدء التشغيل السريع، كويك ستارت جايد للساعة HCT B19، وتقريبا دي كل محتويات العلبة. إن شاء الله هجرب الساعة وابقى أنزل عنها ريفيو كامل بعد تجربتي ليها. والسلام ختام.